Maintenant, on va voir la partie اللي عندها علاقة les constituants de l'atome. ولكن عرفناه cours déjà قريتو ولكن il faut faire des petits rappels باش يلا نفهموا هادشي اللي جاي. D'accord? Comme vous voyez هذا هو le symbole ديال la structure atomique. D'accord? Donc il est constitué ديال deux éléments فيه هنا A وهنايا فيه Z. قبل ما نونطامي هادشي غندير لكم واحد لو بتي شيما. غنحيد هادو خلي هذا. غنجي هنا وغندير لكم مثلا واحد لا ستركتور دايره بحال هكا غتكونوا ديجا شفتوها وهادي غنجي غنديرها بحال هكا شي un petit peu regroupé. هادي غنديرها بحال هكا سورتي وهادي غندير لها مثلا هادي اون بلو حتى هي نخرجها. داكوغ وغنجي هنايا وغندير لكم داكوغ. هنايا خربقناها ياك ماشي مشكل. المهم علينا هاد اللي كيبان لكم هنا اش كيتسموا هادو سو سون دي الكترون. هادو لي اون روج اون فا لي كونسيديري كوم سورت دو نوترون وهادو لي اون نوار غنعتبروهم دي بروتون. D'accord? Donc, les électrons sont chargés négativement. Les protons sont chargés positivement. Les neutrons sont neutres. ما فيهمش des charges. داكشي علاش ملي كنبغيو نديرو ديزانتيغراسيون on projette neutrons ماشي لي بروتون. علاش؟ باش ما توقعش ليا واحد لا ريبولسيون ou bien l'attraction ما بيناتهم. D'accord? يعني la désintégration s'effectue toujours avec des neutrons. OK? Donc نجيو دابا لو symbole chimique. De quoi se constitue? فيه هاد A. هاد A اش كنسميوها لو نومبر دو ماس. هادو بعض المرات كنجمعوهم وكنسميوهم في سميه وحده. هادو كيتسماو دي نوكليون. يعني كومبينيزون ما بين لي نوترون و لي بروتون كنسميوهم لي نوكليون. دونك هادي كنسميوها بارفوا نومبر دو ماس او بيان لو نومبر دو نوكليون. اش كنقصد بها نوكليون؟ ça veut dire فيها لي بروتون وفيها لي نوترون. هذا اش كنسميوه لو نومبر atomique. D'accord? وهذا il contient le nombre de protons. داكشي علاش نتوما في الفيزيك ملي كيقول لك كالكول النومبر ديال لي نوترون اش كدير؟ هذا انكلو فيه لو نومبر ديال البروتون وهذا نيوكليون فيه بجوج. دونك اش كدير؟ كتجي هنا وكتقول ليه n est égal à a moins z وحنا خرجتي لو نومبر ديال لي نوترون. داكوغ. هذا سو كي كونسير لا بارتي اللي عندها علاقه بالكالكول او بيان لو سامبول ديال لاطوم اللي دوينا عليها. دونك من هادشي كامل حنا اين اطوم اللي غنخدموا عليها بوندون لو كور غنخدموا على واحد لاطوم كتسمى l'uranium. علاش غنخدموا باليورانيوم؟ حيت هي ديما كتكون انستابل و اللي عاوتاني واحد كونتيتي importante de quoi? Des rayons. كيتلاحوا واحد لا كونتيتي très importante ديال لي ريون. داكوغ. دونك داكشي علاش غنخدموا على هاد لا بارتي. دونك j'efface le tableau. On continue la partie. Maintenant, on va voir la partie اللي عندها علاقة بلي زافونتاج ديال لينيرجي نوكليير. غنقول لكم شي وحدين اللي مهمين اللي خاصكم ضروري تكابطيوهم. ضروري. دونك غنجي هنا وغنقول لك لي زافونتاج de l'énergie nucléaire. باش ما ننساش بارفو كتقراو لا بيريود ديال دومي في. هذه غنديرها غير واحد بشي رابين نحطها لكم هنايا حيت الفيزيك هذاك الشيء حيت هادشي عندكم كامل في الفيزيك. لا بيريود راديو اكتيف او بيان دومي في كترمزوا لها باش بالتي 1 sur 2. داكوغ. اشنو هي هادي؟ سي لا بيريود بوندون لاكيل هذاك الراديو اكتيف عقلوا عليها مزيان راديو او بيان ما نقولوش راديو اكتيف نقولوا راديو نوكلييد اي réduit en moitié. صافي يعني كيتقاسم لجوج.
d'accord. هذه هي لا بارتي اللي عندها علاقه بالراديو اكتيفيتي. دونك دابا نجيو لي زافونتاج. لي زافونتاج اول افونتاج بالنسبه للانرجي نوكليير واللي مهم بزاف هو لا برودكسيون دو كوا برودكسيون دو لينيرجي اش الكتريك. وراه هذه اهم حاجه اللي خاصنا نقلبوا عليها. وعلاش كنخدموا بالانرجي نوكليير؟ غير باش تعطينا الالكتريسيتي كي كوريسبون ا كومبيان. قال لك 17% de l'énergie mondiale. De l'énergie mondiale. ولكن غتقول لي علاش كنخدموا غير ب 17%؟ car l'énergie nucléaire elle a plus des inconvénients par rapport aux avantages. بزاف les inconvénients وغنعرفوهم tout à l'heure. Donc قلنا production de l'énergie nucléaire ou bien l'énergie électrique. ثاني حاجه كتلعب واحد لو رول في لا داتاسيون كاش absolue. كنقول لك absolue ça veut dire la datation قريتوها العام الفايت. datation des roches. les roches les plus anciens كناخذوا les traces ou bien les restes ديال les fossiles des êtres vivants اللي كيكونوا مستوكين في هذوك les roches وكنديروا هاد القضيه ديال la radioactivité en projetant واحد لو سورت داتوم اللي هو الكربون نيميرو 14 وهذا هو اللي كيعطينا لا دات بريسيز ديال كل روش. داكوغ. دونك نجيو لو دومين الثالث نقدروا ندويو على لا كونسيرفاسيون et la stérilisation de quoi? Des aliments. علاش كيديروا هاد القضيه؟ بارفوا كنلقاو لو ديرنيي ديلي ديال نيمبورط كال برودوي مثلا ما يديباسيش دي جور ولا 20 جور الى اخره. لا سوليسيون اننا كنبروجيكتيوهم بهاد لي غيون غالبا كيكونوا الفا اي بيتا. هاد لي غيون كيعاونونا في لا ديستركسيون ديال دوك لي باكتيري بحال مثلا لو لاي شي حاجه ليكيد. كندمروا هذوك لي باكتيري كي فون بروفوكي هذيك لا فيرمونطاسيون ديال هذاك لو ليكيد باش ما يديروش لينا اوغمونطاسيون ديال لاسيديتي وكنديروا دي باكتيري اخرين جداد بحال ما طرا والو. وهذه هذه عندها دي كونسيكونس غراف باغ لا سويت. هذا غير سورت ديكزومبل. دونك رابع حاجه شنو هي؟ نقدروا نستعملوها في لو دومين ديال لا ريشيرش سيونتيفيك ولي اغلبيه كيستعملوها في هذا لو دومين la recherche scientifique. Ou finalement, هو le domaine médical. ولكن هنا غنقسمها لكم لثلاثه وهذه هي اللي مهمه. غنجي غنقول لك كاينين ثلاثه. كاين واحد الحاجه كتسمى لا راديو ثيرابي. كاين واحد الحاجه كتسمى لا سانتيغرافي. كاين واحد الحاجه كتسمى لاناليز دو كوا؟ لاناليز نوكليير. هاد لا راديوثيرابي اش كنستعملوها في لا ديستركسيون دي سيلول كونسيروز. هذه هي اللي كنستعملوها. و اين تيب دو غيون كنستعملوهم هما لي غيون عقلوا عليها مزيان لي غيون اكس. هادو il correspond au rayon gamma. سان ثيرابي هذه كنستعملوها فاش؟ غالبا في الدياغنوستيك كوربوريل البلاكا ولا شي حاجه. داكوغ. ولي زاناليز نوكليير هادو كنستعملوهم بور mesurer la quantité ou bien le nombre de produits présentés dans le sang ou bien dans les organes. يعني هذوك لو نومبر لي كونستيتيون اللي عندك في لو سون يعني لي غلوبول بلون روج هيموغلوبين البومين الى اخره بروتين سونغا الى اخره. كاع هذوك لي كونستيتيون نقدروا نستعملوا لينيرجي نوكليير باش نحسبوا لو نومبر ديالهم فاسيلمون. داكوغ. يعني داكشي كيكون فيت في. داكوغ. هنا دابا دوينا غير على لي زافونتاج. ماتنو اش بقى لينا؟ بقات لينا سيدي لا بارتي اللي عندها علاقه بلي زانكونفينيون يعني لي دونجي. لي دونجي سي اون بارتي تري تري سامبل. غندويو على لي دونجي غندويو على لي بروبليماتيك ومن غنساليو لي بروبليماتيك غندويو على لي بروسيدي يعني لي بروسيدي ديال لا جيستيون ديال الانرجي نوكليير باش نتفاداو ان هذيك الانرجي نوكليير تدمر حياتنا الى اخره. خاصنا نديرو
نقلبوا على دي سوليوشن يقدروا يكونوا كونفونابل بالنسبه لينا ونستعملوا فيها l'énergie nucléaire. D'accord. يلا à la prochaine.